القبر بس فتح عينك ولا تصير اثول حشا السامع. اني كلامي للما عنده عقل اللي ضاحكين عليه. هذه الصورة شوف شنو وراها وشنو منها الحافة. شوف شنو وراها، مسافة وراها قاعد يشوفون كل زين. وشوفوا هاي الصورة، هاي الصورة داير غرفة مربع، وشوفوا هاي الغرفة، وشوف الكتابة، ونشرتها على الفيسبوك. هذا بالبصرة وهذا بالنجف. دكتورة بان ما اندفنت. نعم دكتورة بان ما اندفنت، واتفق الجهات ياخذون على طريق الكويت وتحترق الجثة، لازم تتفحم وتندفن، لأن تدخلت بيها لجان من ضمن تعرفون انتم بالعراق حاليا تشوفون الكتل السياسية واحد ياكل واحد على مود الانتخابات. فأحد اللجان من تيار الصدري، طبعا يعرفون ان اذا دخل التيار ما راح ينطي مجال، لان جماعة التيار هواي بالبصرة مو وراح يطلعون الخيسة. نعم يطلعونها. هسه غض النظر انه فاسدين كانوا عندهم، بس واحد يتناقض بواحد، فتحزموا يطلعون الجثة ياخذونها يحرقونها. وتدخل كل الدول تدخلت. المحكمة الجنائية الدولية، مو المحكمة العفو الدولي، هاي ما لها علاقة. محكمة الجنائية الدولية كل الملفات والفيديوهات اطلعوا عليها وكتبوا جريمة كبرى. هذه الجريمة رادوا يخفونها يحرقون الجثة. رأسا نزلت منشور واتصلت بأهل البصرة واتصلوا بي أهل الناصرية. 8 سيارات من الناصرية أبطال دخلوا إلى مستشفى البصرة، ومعاهم أبناء البصرة، وعافية على هاي الغيرة. الثورة قادمة والعملية السياسية ترى انتهت، ثقوا بالله.